بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا وصلنا ليكواسيون دو ريكاتي في البرنامج تاعنا. هي une équation parmi les équations qui peut se ramener à des équations différentielles linéaires، يعني من بين المعادلات التفاضلية التي تؤول إلى معادلة تفاضلية خطية. إذا نبدأ ب définition. On appelle équation de Riccati toute équation qui peut se mettre sur la forme y' de x est égal à ax y au carré plus bx y plus cx. هذه نسموها هكذا واحد إيكواسيون واحد. دونك كل معادلة من هذا الشكل تكتب من هذا الشكل هي معادلة تاع تفاضلية دو ريكاتي telle que ax bx et cx sont des applications continues sur des intervalles à déterminer. donc هذا تعريف واضح وبسيط. دونك نديرو une remarque ملاحظة. il faut connaître une solution particulière، مثلا نسميوها yp. دونك يعني لازم نكونوا نعرفوا قبل بداية الحل، نعرفوا يكون عندنا حل خاص لأنه نحن نستعملوه في الميثود تاع الريزوليسيون تاعنا. دونك واش راح نديرو هنايا؟ on cherche ensuite la solution générale sur la forme y est égal à yp plus z. إذا الحل في الأخير راح لازم نلقاه من هذا الشكل، يكون مجموع تاع z و solution particulier تاعنا. دوك راح نشوفوا لا ميثود كيفاش نبداو. دونك لا ميثود دو ريزوليسيون عندنا هنايا لا فورم جينيرال كتابتها هنايا، وهنايا قلنا باللي لا سوليسيون جينيرال الأخيرة راح تكون مجموع لا سوليسيون بارتيكولير بلس z. دونك واش رأيكم نديرو y فتحة مش راح تساوي لنا y b بريم بلس z بريم، ومن بعد on remplace واش نرمبلاسيو y و y بريم وين y et y بريم dans المعادلة الأولى هذه. على واش راح نتحصلوا في مكان هنايا y فتحة راح نوضعوا هذه، وفي مكان y راح نوضعوا هذه هنا. إذا نبدأ y b بريم بلس z بريم égal à ax في yp plus z au carré plus bx في y اللي هي yp plus z plus cx. دونك رانا وضعنا كما غومبلاسينا فقط. ثم الآن راح نقوم بالنشر والتبسيط بشكل عادي. كما تلاحظوا هنا قمنا بالنشر. الآن نكمل، نقوم بفرز هذه المعادلة بحيث يعني نعود فقط نرتب الحدود تاعها. نوضع ax yp au carré plus bx yp plus cx. يعني هزينا هذه وهذه وهذه وضعناهم هنا. ثم نكملوا الباقي تاع المعادلة زائد ax z au carré هذه زائد 2 ax y b z plus bx z. واش راكم تلاحظوا هنايا؟ راكم تلاحظوا باللي هذه كامل راهي تشبه لهذه، ولكن الفرق فقط انه هنايا كاين بي. اذا هذه كامل واش هي y b فتحة. مادامت هذه هي y b فتحة، اذا باقي ما هو زاد فتحة. اذا هذه هي زاد
فتحة. إذا هنا واش راح نديرو؟ زد فتحة واش تساوينا؟ تساوينا هذه العبارة اللي هي ax z au carré plus 2ax yp z plus bx z. نبسط أكثر هذه المعادلة، راح نحصلوا زد فتحة، نرجعوا هذو لهنا لهذا الطرف تولينا ناقص 2ax yp ناقص bx، هكذا نديرو هنا زائد لي زد تساوي ax زد مربع. إذا هنا واش يذكركم هذا العبارة هذه؟ ذكركم في عندنا y فتحة زائد px y تساوي q لx y أس ألفا. هذه واش هي؟ هذه ليكواسيون دو بيرنولي شفناها في الفيديو السابق. إذا هذه ليكواسيون دي بيرنولي. واش راكم تلاحظوا هنايا بلي هذه هي p دو x وهذه هي q دو x والفا هنايا est égal à 2. دونك هنايا تحصلنا على ايكواسيون دو بيرنولي تيل كو الفا est égal à 2. وحنا على بالنا كذلك ان ليكواسيون دو بيرنولي نقدروا نحولوها الى ايكواسيون لينيير كما شفنا في الفيديو السابق تاع ليكواسيون ديفيرونسيال دو بيرنولي، وراني تلقاوني وضعت لكم الرابط في صندوق الوصف، وسأعيد صياغتها هنا بشكل سريع. دونك عندنا هذه ليكواسيون هذه عاود كتبتها هنا فقط. قلنا باش نحلو اون ايكواسيون دو بيرنولي راح نفوتو على 3 زيتاب. ليتاب الاولى هي ان اون ديفيز سور زد الفا، وهنا زد الفا راهي تساوي زد مربع. هنا دائما في الريكاتي لما تتحول الى بيرنولي دائما الالفا تاعنا راح تكون تساوي 2. دونك ليكواسيون ايطوال راح كيفاش راح تولي؟ لما نقسموا على زد الفا اللي هي زد مربع تولي عندنا زد اس ناقص 2 في زد فتحه ناقص 2 ا اكس y بي بلس بي اكس زد اس ناقص 1، لانه زد على زد مربع راح تولي لنا زد اس ناقص 1 وتساوي لنا ا اكس مباشره، لانه زد مربع تروح مع زد مربع. ثم ليطاب 2 هنا كنا 1 هنا 2 راح نقوموا ب نبروبوزيو u تساوي لنا زد اس 1 ناقص الفا. اذا هنايا اليو راهي تساوي لنا زد اس 1 ناقص 2 اللي هي u تساوي لنا زد اس ناقص 1. اذا هنا كملنا الخطوه الثانيه. الخطوه الثالثه راح نرومبلاسيو اون رومبلاس دون ايتوال ليكواسيون ايتوال، معناتها نرومبلاسيو او و اليو فتحه كذلك. انا نسيت ما درت لكمش اليو فتحه، نعاود نكملها لكم هنا. او فتحه تساوي لنا ناقص زد اس ناقص 2 في زد فتحة. علاش؟ لانه قلت لكم في المره الماضيه لما تكون عندكم فونكسيون اس ان نحسبوا لا ديريفيت تاعها راح نلقاوها ان في اف لان اس ناقص 1 في اف فتحه. هنا كار وشنو؟ كار زد ايت اون فونكسيون ماهيش فاريابل عادي، لهذا راح يكون لا ديريفي من هذا الشكل. دوك قلنا الخطوه الثالثه راح نرومبلاسيو في هذه واش عفوا في هذه لانها ليتوال اصبحت هذه نرومبلاسيو فيها او فتحه و ال او. اذا تلاحظوا هنايا راكم تشوفوا في او فتحه وهنايا واش كاين؟ دونك خاصنا النقص. اذا هنا واش راح تولي عندنا ليتوال؟ راح تولي عندنا من هذا الشكل ناقص او فتحه ناقص 2 ا اكس y بي بلس بي اكس في ماذا؟ في زد اس ناقص 1 ما هي اليو مباشرة وتساوي لنا ا اكس. وهنا واش راكم تشوفوا باللي هذه راهي اون ايكواسيون ديفيرونسيال اوردينير لينيير دوردر نقدروا نبسطوها اكثر انه نحو نقص فقط هذا يولي هنا زائد اس 2 ا اكس y بي بلس بي اكس في اليو ايتيغال موان ا اكس.
اذا للتذكير فقط وضعت لكم هنا لا فورم ستاندار تاع ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير دوردر 1. هذه هي باش تلاحظوا بلي هنا صح رانا تحصلنا عليها. ها هي يو فتحه هي في مكان ايغريك فتحه، والبي لي اكس هي هذه، والكيو لي اكس هي هذه، والايغريك هي اليو. اذا كما تعودنا بعد ما شفنا لا بارتي تيوريك تاع ليكواسيون دو ريكاتي كيفاش تتحل، دوكا لازم نابليكيو ونقوموا بالتطبيق العددي ونديروا ذلك بمثال. اذا عندنا هذا ليكزامبل كيما راكم تلاحظوا. هذه ليكواسيون سميناها ايطوال تلك لا سوليسيون بارتيكولير هي x بلس 1. دونك هنا واش عندنا؟ لازم ننشروا هذه ونشوفوا اسكو راهي فورم تاعها تاع ريكاتي او بيان نو. دونك y فتحه تساوي لنا y مربع زائد x مربع ناقص 2 x y. دونك هنا حنا لا فورم جينيرال تاع ريكاتي هي a x y مربع زائد b x y بلس c x. هذه لا فورم جينيرال. دوك نشوفوا اسكو راهي صح هكذا ولا لا. دونك هنا نشوفوا بلي a x راهي تساوي لنا 1 و b ل x راهي تساوي لنا ناقص 2 x و c x تساوي لنا x مربع، باسكو b x هي اللي مضروبه في y كما راكم تلاحظوا هنا. اذا نبداو الحل تاعنا مباشره. قلنا بلي بوزيو بلي y ايتيغال y بي بلس z، و y فتحه واش تساوي لنا y بي فتحه بلس z فتحه. مباشره هذه واش راح تصبح؟ نروحو نغومبلاسيو. واش راح تساوي لنا y فتحه ما هي هذه، نحطوها كيما راهي. قبل ذلك باش ما نكثروش التعويض، هنا عندنا y بي تساوي x بلس 1. دونك y بي فتحه تساوي لنا 1 هكذا. اذا هنا لما نجي نعوض انايا هنا y فتحه اللي تساوي لنا y بي فتحه زائد z فتحه، y بي فتحه مباشره نحطها 1 باش ما نضلوش نطولوا. دونك 1 زائد z فتحه، دونك هنا نديرو هكذا تساوي ماذا؟ تساوي y اللي هي y بي بلس z. y بي هي x زائد 1 زائد z ناقص x. فقط تعويضات فقط سهلة وبسيطة جدا. إذا هذه راحت مع هذه، وهنايا مربع طبعا ما نساوهاش. دونك هاد ليكواسيون كيفاش راح تولي لنا 1 زائد z فتحة تساوي لنا 1 زائد z مربع. جيد. الآن نقوم بالنشر تاع هذه. واش تولي لنا؟ راح تولي 1 زائد z فتحة تساوي 1 مربع اللي هي 1 زائد z مربع زائد 2 z. دونك تروح 1 هذه مع 1 هذه، واش راح تبقى لنا ليكواسيون؟ تولي عندنا z فتحة، هذه نرجعوا للطرف الآخر تولي ناقص 2 z تساوي لنا z au carré، وهذه اللي تمثل لنا إيكواسيون ديفيرونسيال أوردينير دو بيرنولي. بكل بساطة تحصلنا عليها. الآن نمروا باش نحولوا هذه ليكواسيون دو بيرنولي إلى معادلة خطية من الرتبة الأولى. إذا حنا باش نحولوا راح نقوموا بالخطوات الثلاثة تاعنا اللي تعودنا عليهم البسيطة، الخطوات البسيطة. أول حاجة on divise sur z au carré. وينها اللي نديفيزيوها؟ هي هذه، يعني ليطوال هذه كيفاش كل مرة كيفاش تحولت حتى تحصلنا على هذا لا فورم الأخيرة هذه. دونك هذه نقسموها على z مربع، راح تولي عندنا دونك تولي عندنا هكذا نديروها هنا أفضل، z فتحة في z أس ناقص 2 ناقص 2 في z أس ناقص 1 تساوي لنا 1. هكذا تحول. واش رايكم هذه نسميوها دو زيتوال؟ فوالا. اذا نمروا للخطوه الثانيه اللي هي بسيطه كذلك. on pose u les x est égal à z à la puissance 1 moins alpha. alors u واش راح تساوينا z أس ناقص 1، لأنه 1 ناقص 2 هي ناقص 1.
ومنه نستنتج باللي الأو فتحة واش تساوينا ناقص زاد أس ناقص 2 في زاد فتحة. وشفنا قبيل علاه باسكو هنايا زاد راهي فونكسيون ماهيش فاريابل. مباشرة نمر للخطوة الثالثة هي اللي هي اون غومبلاس. واش نغومبلاسيو في لي دو زيتوال هذوما. دونك دو زيتوال هذه واش راح تولي راكم تشوفوا هنا زاد فتحه في زاد اس ناقص 2 راهي مشابهه لهذه فوتوكوبي، فقط خصنا الناقص هذا. دونك هنا راح تولي عندنا ناقص او فتحه زائد عفوا هنا ناقص 2 في الأو تساوي لنا 1. هذه ناقص. دونك هذه واش هي اون ايكواسيون ديفيرونسيال اوردينير لينيير، معادلة تفاضلية خطية دو بريمير اوردر، ونقولوا دوردر سهلة الحل جدا. نقدروا نبسطوها اكثر باش تولي عندنا نتخلصوا فقط من هذا الناقصيه، نقدروا نحلوها بهذا الشكل، ولكن نحبوا نبسطوها اكثر. هكذا تولي تساوي لنا ناقص 1. دونك هذه هي ليكواسيون اللي راح نحلوها بشكل بسيط افيك سيكوند ممبر او سون سيكوند ممبر. دونك سون سيكوند ممبر ولا نقولوا له ليكواسيون هوموجين، المعادله المتجانسه اللي وش هي اللي راح يكون فيها فقط الأو فتحة زائد 2 أو إيكال 0. السكوند ممبر نحيوه، يعني الطرف الثاني نحيوه. هذه دوكا واش تساوي لنا؟ تساوي لنا دي أو سور دي إكس اللي هي نفسها أو فتحة زائد تساوي لنا ناقص 2 أو. ألوغ تولي عندنا دي أو سور أو هذه نقسمو عليها تساوي لنا ناقص 2 دي إكس، ثم ندخلو الانتغرال كالعادة تخرج لنا ln u إيكال à moins 2 x plus c1. هنا علاه عملنا القيمة المطلقة لأنه ما بعد دخل ln دائما لازم يكون موجب. إذا هنا واش راح تولي عندنا؟ تساوي لنا أسية ناقص 2 إكس زائد سي 1. طبعا باش نتخلصوا من الآن لازم ندخلوا الأسية على كلا الطرفين، ومنه الأو تاعنا راح تساوي لنا أسية ناقص 2 إكس في أسية سي 1، ومنه أو تساوي لنا لامدا في أسية ناقص 2 إكس. تلك لامدا لازم تكون تنتمي لآر إيطوال بلس هنا، لأن هنا عندنا القيمة المطلقة. إذا تخلصنا بالقيمة المطلقة راح تولي عندنا ك أسية ناقص 2 إكس تلك ك أبارتيان آر إيطوال. دونك تقدروا مباشرة تكتبوا هذه النتيجة النهائية بدون اللامدا وما إلى ذلك، ولكن تفصيل أكثر تقدروا تكتبوا بهذا الشكل. الآن نمروا avec second membre ou la variation de la constante. دونك لا فارياسيون دو لا كونستانت او تغيير الثابت عندنا باللي او راهي تساوي لنا ك أسية ناقص 2 اكس، ولكن هنا قلنا الك هذا الثابت لازم نحولوه الى متغير. دونك تولي عندنا الاو تساوي لنا ك اكس أسية ناقص 2 اكس، تولي عندنا الدالة ذات المتغير اكس. دونك هنايا الاو فتحة باش يساوي لنا ك فتحة الاكس أسية ناقص 2 اكس ناقص 2 ك اكس في أسية ناقص 2 اكس. دونك واش راح نديرو؟ نغومبلاسيو هنايا في لي دو زيتوال هادو. دونك هذه واش راح تولي عندنا الاو فتحة اللي هي هذه هي ك فتحة ايكيفالونس، هنا ك فتحة في أسية ناقص 2 اكس ناقص 2 ك أسية ناقص 2 اكس زائد 2 في ك أسية ناقص 2 اكس تساوي لنا ناقص 1. هنا ما كتبتش ك اكس فقط على جال باش يكفيني الورقة، ولازم نكتبوها مازالت ك اون فونكسيون. دونك تروح هذه مع هذه، لازم تروح لكم هذه مع هذه، سينو راكم غالطين في الحساب تاع الاو. دونك واش راح تولي عندنا ك فتحة أسية ناقص 2 اكس تساوي لنا ناقص 1. دونك ك فتحة تساوي لنا ناقص 1 في أسية
2 إكس، لأنه هنا ناقص 1 على أسية ناقص 2 إكس، نطلعو على الفوق تولي 2 إكس. ألوغ هذه واش هي دي كا سور دي إكس. دي إكس نضربوها منا تولي ناقص أسية 2 إكس دي إكس. ندخلو الانتيغرال مباشرة، راح نلقاو الكا تاعنا واش تساوي ناقص 1 على 2 أسية 2 إكس بلس سي. فوالا دونك الأو هذه واش راح تساوي كا إكس في تساوي كا إكس في أسية ناقص 2 إكس. ألوغ أو واش تساوي لنا هذه ناقص 1 على 2 أسية 2 إكس بلس سي فوا أسية ناقص 2 إكس. باش نبسطوها أكثر دونك الأو تاعنا واش تساوي هذه لما نضربوها في هذه راح يكون جمع الأسين، والأسين هنا راهم متعاكسين في الإشارة ومتساويين، دونك راح تولي أسية صفر اللي هي 1، دونك تولي 1 على 2 زايد سي أسية ناقص 2 إكس. دونك هذه هي الأو تاعنا وجدناها بكل بساطة. لكن حنا المعادله التفاضليه اللي نبحثوا عليها ماشي هذه تاع دوردر لينيير، هي اننا نبحثوا على تاع ريكاتي. هذه معناتها لازم حنا نوجدوا ايغريك ماشي الاو. راح نوجدوا الايغريك بواسطه الاو. طبعا حنا قبل قليل على بالنا بلي الاو تساوي زد اس ناقص 1. اذا عندنا هنا الاو تساوي زد اس ناقص 1 اللي هي نفسها 1 على زد. الوغ زد راهي تساوينا كذلك 1 على او. ومنه زد واش تساوي وراهي الأو، ها هي الأو، دونك هي 1 على ناقص 1 على 2 زائد سي أسية ناقص 2 إكس. إذا أردنا تبسيطها أكثر راح تساوي لنا 2 على ناقص 1 زائد أسية ناقص 2 إكس، والأ تاعنا واش هي 2 سي. فقط وحدت المقامات تاع المقام هذا، طلعت 2 الفوق، وهنايا ولات عندنا ناقص 1 زائد 2 سي أسية ناقص 2 إكس، وأنا في مكان 2 سي حطيت والسي يعتبر كذلك ثابت اختياري. الآن راح نمروا إلى الإيغريك. إيغريك واش تساوي لنا إيغريك بي بلس زد. دونك ومنه إيغريك واش تساوي إيغريك بي تاعنا واش هي إكس زائد 1 زائد زد واش هي 2 على ناقص 1 زائد أسية ناقص 2 إكس تل كو est égal à 2c. فوالا هذا هو الحل تاع ليكواسيون تاعنا دو ريكاتي.